يا طلاب الطيبة حسن ما تخلص. يا ربي تعبت، فرد طاقة، والله تعبت. لا خطية، تعبانة تريد طاقة. كملي كملي. شبيج ضايجة؟ يا معودة، ضايجة من الأخير، ضايجة من المواعين العشاء. أقول لك عوفيني بحالي، والله ضايجة، يعني حتى لعبة نفسي، أريد شي ينطيني طاقة. اي والله شباب، حقها حقها يعني الضوج، لان يجوز مواعين العشاء وهاي تراكمون عليها. الحل مشروب طاقة فوريو، لا يصلح تحت 18 سنة. زين بشرفك بشرفك، اريد اقول لك بشرفك، ماكو يعني هذا راسك كان جعمقه مال دير، كان جعمقه مال دير. ويقولون ليش تحكي على طيبه؟ هي مسوي هيك لنفسها، يعني شيء يعني بربكم ما احكي عليها، هي مسوي هيك لنفسها، يعني شو اسوي؟ من 1 ل10 ربحي تاهو. شوف شوف غيرة النغمة وعاد يعني هيك حماس وهاي السوالف. طيبة طيبة، يلا يلا bye.